أكيد أنت لحد الآن مصدوم من هذا الكرتون، عم بتدور على حدا يكشف حقيقته. تأكد إنه الأغلبية مفكرين إنه كل هاي التلميحات والتنبؤات كلها مخططات من الماسونية وما بعرف إيش. طبعا هذا الترند بدأ من لما فاز ترامب بالانتخابات الرئاسية من 2015. كل الناس فكرت انه هذا الكرتون منزل حلقة من عام 2000 ومتنبئ بفوز ترامب بالانتخابات الرئاسية بعام 2015. طبعا اليوتيوبر كلهم صاروا ينزلوا انه هذا بيتنبأ ومدري ايش بدون اي دلائل انه هذا الكرتون فعلا تنبأ بهاي الاشياء. طيب هلا رح نبدأ أول شي بفوز ترامب بالرئاسة بعام 2015. هل فعلا هن تنبأوا بهذا الشي؟ أكيد وطبعا لا. يعني بالمنطق، فكر بالمنطق، كيف بدهم يتنبؤوا بالشي اللي صار بالضبط؟ يعني بالتفصيل منزلين الفيديو وهو ترامب رافع ايده، ولا بيقول لك من عام 2000 الحلقة. لو تجي طيب انت جربت تبحث شيء، هذا الشيء يحتاج بحث ودليل قوي على انه صحيح. طيب لو تجي تبحث باليوتيوب راح تلاقي انه الحلقة نزلت فعليا بعد ما فاز ترامب بالانتخابات. ترامب فاز بالانتخابات ب 16 يونيو 2015 والحلقة نزلت ب 8 يوليو 2015، يعني بالشهر السابع. واصلا ترامب ولا مرة ظهر بأي حلقة قبل هاي الحلقات، إلا مرة واحدة ظهر بعام 19 مارس سنة 2000. We've inherited quite a budget crunch from President Trump. How bad is it, Secretary Van Houten? وقتها بهداك الوقت فعلا ترامب كان مترشح للرئاسة، بس كان مرشح ضعيف، فعملوا عليه حلقة كانت مثل مجرد سخرية بس على ترشيحه. يعني هاي الحلقة دمجوها مع الحلقة اللي نزلت بعام 2015 بعد ما فاز ترامب بالرئاسة. فبعد ما دمجوها مع الحلقة صارت مثل حقيقة، انه على اساس انه متنبئين وفعلا وما بعرف ايش. مثل ما شايفين بهاي الصورة على اساس انه متنبئين بمقتل هذا الشخص على يد الشرطي. طبعا لو تقرب شوي تشوف بزاوية الصورة تحت راح تشوف هاشتاج حاط اسمه. يعني واحد لما يصمم صورة او شيء الواحد بيحط اسمه تحت، فلو تجي تبحث على الانستغرام عن اسم هذا الشخص راح تشوف انه هو مصمم، فهذا الشخص هو مصمم هاي الصورة ومنزلها على حسابه الانستغرام. يعني فقط الموضوع لو تركز فقط بالصورة رح تكتشف انه هي مجرد صورة مصممة من شخص على الانستغرام منزلة، وصارت الناس طالعة على اساس انه متنبئين وهو مجرد تصميم فقط، لا أنا حلقة موجودة ولا شيء. خلينا نشوف هلا لاعب كرة السلة كوبي براين. طبعا هذا اللاعب مات ببداية سنة 2020 بحادث طيارة هليكوبتر، وهذا الكرتون تنبأ موته بعام 2017. طبعا فيديو كله تخبيص ومونتاج ما حقيقي ابدا. طبعا هو ظهر بلقطة بسيطة فقط بالمسلسل، ما ظهر انه وقعت الطيارة ولا انه تنبأ بموته ولا شيء. طبعا مثل ما شايفين هاي الصورة دمجوها اول شيء مع صورة طيارة هليكوبتر. اللقطة اخدينها ومعدلين عليها تعديلات كتير، خبصين فيها لحتى ظهرت حقيقية. طبعا هي الحلقة الاولى بالموسم 23. مثل ما شايفين بعده جابوا لقطة طيارة هليكوبتر وهي تتحطم. طبعا هاي الحلقة ما لها اي دخل بحلقة كوبي براينت، حلقة مختلفة، لكن هن دمجوها عشان تبين اللقطة حقيقية ومتنبئين فيها. وبالاخير طلعت لقطة لكوبي براينت وهو فعلا سقط من الطيارة وعمل حادث. طبعا هذا الكرتون ما له علاقة بكرتون ذا سيمبسون، هذا كرتون كوميدي اختصاصه للاعبين كرة السلة. ومثل ما شايفين يعني واضح ستايل الرسم غير تماما. طبعا هذا لا يعتبر تنبؤ ولا شيء، لانه هذا الكرتون هو اختصاصه للاعبين كرة السلة فقط، فعادي ممكن تصير لقطة هيك صدفة عادي يعني، لانه كمان هذا اللاعب هو بتنقل بالهليكوبتر. طبعا خلينا نحكي هلا عن فيروس كورونا على اساس انه هن تنبؤوا فيه. طبعا فيروس كورونا كان من الصين، الفيروس بهاي الحلقة كان من اليابان. طبعا مثل ما شايفين بالحلقة ما نذكر كلمة House cat كورونا flu ابدا. is coming, people. The Center for Disease Disinformation predicts with some degree of probability that the house cat flu might كان هذا فيروس تسبب ب 300 حالة وفاة فقط. The dreaded Osaka flu has hit Springfield with over 300 cases now reported. دخل الكورونا بهذا، كورونا تسبب بموت الآلاف بكل دولة. طبعا مثل ما شايفين بالحلقة الأصلية بيطلع إنه اسم الفيروس هو أوساكا فلو مو فيروس كورونا، لكن هن حرفوا الحلقة فبركوها لحتى كتبوا لك فيروس كورونا. طبعا الفيروس اللي حكوا عنه بالحلقة ما كان له علاقة بفيروس كورونا أبدا، كان انفلونزا عادية سموها بالحلقة أوساكا فلو. طبعا هيك بنكون أثبتنا إنه ما في أي تنبؤ بفيروس كورونا ولا شيء يا جماعة. طبعا يا جماعة بتمنى ما تصدقوا هاي الأشياء تاني مرة، كلها مجرد كذب، كذب المنجمون ولو صدقوا، ولا يعلم بالغيب إلا الله.